السلام عليكم شيرات، كي راكم الزينات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم حبيباتي، والله لا توحشتكم خواتاتي. شو طولت عليكم هيك الخطرة شوية، وقيله 3 mois ولا 4 mois. والله مشاغل الدنيا، المرض بعيد عليكم، جانا كل حاجة في رحبه. الصغار راكم عارفين التربية وكاع، راكم كاع رانا كاع كيف كيف خواتاتي. شوفوا اليوم وليت لكم بقوة ان شاء الله، غادي منا وهاك منا وهاك منا وهاك، نوعدكم ان شاء الله نكونوا ماشي كل يوم، ما نكذبش عليكم، نهار بنهار، يومين بنهار ولا ان شاء الله. شوفوا انايا درت روتيني normal، غسلت نقيت اليوم، درت ménage زعما، نقيت ال chambre، نقيت الصالون، نقيت هنايا حاشاكم الدوش، الكوزينة، غير مسحت غير الطابله. هذا الروتين normalement مع العشية من 4:30 غادي. ايوا وغسلت، سمحوا لي خواتاتي طحت. هي كيما قلت لكم ان شاء الله من وهاك يومين بنهار، نهار بنهار، ان شاء الله ندير لكم روتين شباب. اليوم درت قلت لكم ال ménage، grand ménage، نقيت، غسلت الليزور، غسلت القش، زعما درت نهار. على بالكم ليزور كي كانوا غادي تنخلعوا. المهم غسلت كاع، تفكرت بلي بنتي غدوه تقرا والصبيره obligé وحاجه تاع شوكولا، درت biscuit normalement هايلة. normalement درت 4 بيض، كاس زيت، سمحوا لي راني نخف، كاس سكر، كاس حليب، زوج la vanille، مبشور البرتقال، و2.5 تاع فرفاره اللي هي خميره الحلوى. هذه الموسكوتشو هذه هي المعتمدة كاع والناجحه 100%، ودوها عليا بلا batteur بلا mixeur بلا طلعي البيض وحده ولا اخر وحده، normal كلشي خلط وجلط وتجي روعه. والله الشيرات جربوها مني تجي روعه الروعة. وهذه هي اللي هم يديروها في الاعراس، وتجي شابه وخفيفة وهشيشه وبنينه. واكدوا لي ما تيبسش، والله العظيم يا الشيرات ما تيبس، كنت تقعد 3 ايام 4 تقعد هي هي. شوالا ديروا المقادير كيما نقول لكم، غادي نعاود لكم. شوفوا 4 حبات بيض، كاس زيت، كاس حليب، نفس الكاس تكيلوا به الشيرات، كاس زيت، كاس حليب، كاس سكر. والحليب ما يكونش بارد وما يكونش حامي، tiède normal دافي عادي. والزوج تاع la vanille، و2.5 تاع فرفاره اللي هي خميره الحلوى، ومبشور. هذا ماشي اختياري، كيما كان عندك مبشور الليمون وتبغيه ديري، كان عندك مبشور، انا كان عندي مبشور برتقال درت مبشور البرتقال، انا نبغي البرتقال في المسكوتشو. ايوا شريت وباني عيانه سمحوا. قلت لك مبشور البرتقال، واللي عندها l'extrait تاع الليم، l'extrait تاع ال banane يا شيرات، l'extrait تاع ال banane في المسكوتش مع الشوكولا، سكتوا عليا وصاي حيه وما صراتش يا شباب. شباب يجي بنين. انا غير من نكمل لك باقي لي غير تاع الليمون، وانا ولادي ما يبغوش l'extrait تاع الليم بزاف. وهذه déjà درتها presque صابيره تما ليهم باش يتقهووا صباح ويدوا معاهم. ربي يحفظهم ويسترهم ويستركم كاع وليداتكم يا رب العالمين، ويفرحنا بهم، على جالهم رانا عايشين والحمد لله يا ربي. شوفوا هنا خلطت، كثرت عليكم الهضرة، خلطت، راني متوحشتكم، الله غالب الله غالب راني متوحشه. اي قلت لكم هنايا خلطت كاع، درت الفرفاره، ما ديروهاش خميره الحلوى، ما ديروهاش حتى ديروا شوية تاع الفرينة، ما ديروهاش قبل مع les ingrédients المكونات. alors هنايا شوفوا راني ندير في الفرينة، دوك قد ما خلطت شوية هاني درت، ما تغلطوش، كاين اللي غادي يحسبوا بلي درت 3 تاع الفرفاره، لا شوفوا البيض كان كبير، حبه كبيرة شواله، في كل زوج، عند كل زوج حبات بيض ديري وحده فرفاره، وحده خميره الحلوى، صاي متفاهمين. وهذاك النص زدته غير باه تجي هشيشه وتجي شابه. ما غاديش نوصف لكم، سيوها جربوها خواتاتي وردوا لي الخبر في التعليقات، وما تجيكم شابه قولوا لي انتي ما تعرفيش طيبي. صاي خواتاتي هايلة. ها شوف درت نصها وريتكم اصحاب التعليقات، نعرفكم. اي شوفوا هنايا خلطت مليح مليح، ما بغيتش نطول عليكم. خلط مليح مليح مليح، وغير بالفرشيطه شيرات، ما كان لا mixeur لا fouet لا. déjà انا ما عنديش fouet، نقرضت لي هايله. وهنايا ال moule دهنته بالزيت، انا ما ندهنش بالدهن، تجي شوية قاصحة من برا. دهنتها بالزيت، شوية تاع الزيت، ودرتي شوية فرينه وكبيها، وال four يكون حامي اقصى درجه، اللي يكون حامي محميته من قبل. تما قبل لا تبدي في المسكوتشو تخدميها اللي تكوني شاعله ال four، ça y est. Voilà، وهايله normalement هادي. بغيت نوريكم هادي في نص الطياب، بغيت نوريكم الاخر تاعها، ال texture تاعها. شوفوا هنايا وريتكم تاع ال moule من خرجتها وقلعتها، باه ما تقولوليش لصقت، انحرقت، دايرت، خلت. هايلة ما لصقتش، هذاك غير الاخر تاع ملي ديري الزيت تجي شابه وهشيشه وبنينه. Voilà، هنايا جبت هذه، قلت لكم شوكولاطه كانت بقيت لي شوية من العيد، خلطها معايا شوية حليب، قطرات قطرات حليب، ودرتها فوق النار قد ما. شوفوا شيرات كي جات شوية المسكوتشو. ديروها نتوما من الاحسن، انا درتها وهي حاميه، بنتي. قلت لكم درت لها. هي normalement من الاحسن حتى تبرد البسكويت غاية وديروا الشوكولا باش تجمد تمتم. انا قعدت تسيلي وسيحت شوية حليب ما تخفف لكمش. Voilà، وكانت بقيت لي حبه تاع وهذاك الاخر حبه بسكويت كانت بقيت لي تاع شوكولا. تاع كاطو تاع شوكولا، فتتها من الفوق. نتوما اللي تبغي دير كاوكاو، تبغي دير noix de coco، تبغي تخليها normal. ديروا لي abonner، ديروا خطوط تاع النوتيلا و j'aime ولا كراميل دي شابه. المهم تبغوا تشربوها تاني بالشيرات خواتاتي، انا في المشتا كي يكون البرد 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 وتكون الطالسه، الله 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 الله، انا ندير لها كيسموه يا حي عليا راحت لي، نصنع عصير تاع البرتقال ونشربها به. Voilà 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 خواتاتي، هذه هي طريقه المسكوتشو، عطيتكم كاع التفاصيل واسرار النجاح تاعها، وما ما دسيت عليكم حتى حاجه. نتوما تاني ما تبخلونيش، فضلا وليس امرا، عاونوني في قناتي، راني باغي نوصلها يا لو كان مانيش نحلم بحاجة كبيره، 2000 مشترك بزاف عليا، 2000 مشتركه. كنحس باللي عندي خواتاتي راهم يتبعوني، راهم يعجبوهم المحتوى تاعي، الحمد لله وربي يخليكم ليا. Voilà، تيرارارارا، اي bye bye شيرات، تهلاو في رواحتكم، ربي يحفظكم ويستركم ويحفظنا ويحفظ بلادنا والامن والامان يا ربي العالمين، يا ربي لبلادنا ووليداتنا ان شاء الله، وربي يحفظكم. Bye bye. شوفوا شيرات كي جات المسكوتشو، جات شابه روعه. قلت لكم درت لها من فوق غير ال ganache تاع الشوكولا، ذوبت غير الشوكولا، كانت بقيت لي شوية دادا، خلطتها بشوية حليب، شوية حليب ما تخفف لكمش، ودرتها من الفوق، وهذاك الاخر حبه بسكويت كانت بقيت لي تاع شوكولا فتتها. Voilà، شهيتكم في الجنه. هيا ديروا لي abonner و j'aime و commentaire شباب.